السلام عليكم أباء وأولياء أطفال جمعية صلة واصل. كنتمنى تكونوا بخير كما كنتمنى الأطفال يكونوا في صحة جيدة. معكم هند لا بسيكوموتريسيان ديال الجمعية. اليوم جبت لكم موضوع آخر اللي غنطرقوا ليه اللي هو فرط الحركة وتشتت الانتباه. غنبداو بواحد التعريف اللي هو بسيط، وهو أن هاد فرط الحركة وتشتت الانتباه هو أحد الاضطرابات ديال النمو العصبية اللي كتنتج عن نقص في كمية الموصلات الكيميائية اللي هي الدوبامين والنور أدرينالين. هناك عدة طرق في علاج فرط الحركة وتشتت الانتباه. غنطرقوا 3 ديال الطرق اللي هما العلاج السلوكي والعلاج الدوائي والعلاج النفسي الحركي. العلاج السلوكي كيعتمد على طرق مختلفة اللي كتساعد على تعديل سلوك الطفل، منها التنظيم الذاتي والشق التربوي. التنظيم الذاتي اللي كيكون دون تدخل أي علاج خارجي وكيخص غير الملاحظة والمتابعة الذاتية. كيفاش؟ هاد الملاحظة والمتابعة الذاتية كتم بوضع مكافأة على تصرف جيد قام به الطفل اللي غادي يحفز على الاستمرار في تحسين الأداء ديالو. غندوزو الشق التربوي. الشق التربوي كيعتمد على تعديل واستبدال أي سلوك سلبي بسلوك إيجابي وتدريب الطفل على اكتساب مهارات جديدة. داكوغ. كيفاش؟ هو أننا ملي كنشوفو أي سلوك ما عجبناش كندخلو كآباء في تعديل داك السلوك، دونك كنحولوه من سلوك اللي هو سلبي الى سلوك اللي هو ايجابي. مثلا الوليد شاد ورقه مثلا وكيقطع فيها وكيلوح، كنجيو كنتقربوا منه كنشدو معاه كنجيبو لاصق وكنجيبو ورقه اخرى وكيمكننا نحولوا دوك الشتات ديال الاوراق اللي دار نحولوهم لحاجه اللي هي زوينه كتبقى كوم امبرانت. كنديروهم على شكل اما شجره اما فاكهه، وحنا كنلصقوا هذاك الديشيكتاج اللي دار كنلصقوه على شكل من الاشكال اللي بغينا نصايبوه. من هنا كنحولوا داك السلوك اللي هو سلبي دارو الطفل الى سلوك اللي هو ايجابي، وكنقدروا نعلقوا ديك الورقه اما في البيت ديالو اما في الدار ديالنا باش دائما كنذكروا بان اي سلوك دارو سلبي راه حنا غنحولوا الايجابي ديريكتومون باش الوليد كيكتسب ديما المهارات اللي هي زوينه عوض ما انه غيدير سلوكات اللي هي سلبيه بدون فائده. كما انه من الممكن ناخذ اشكال كنرسموهم على الورقه وكنطلبوا من الوليد انه يلون لينا دوك الاشكال اللي هما عندنا بالوان. كنقولوا له مثلا المثلث غتلونونا بالاحمر، خصو يركز معك في ديك اللحظه وتتقول له مثلا المربع غنلونو بالاخضر والدائره مثلا غنلونها بالاصفر. خصو يعقل، يبقى عاقل عليهم، وخصو يلون بنفس اللون اللي انت قلتي له في الشكل. داكوغ. دونك هنا كنكونوا كنخدموا الانتباه او ميم طون كنخدموا الاشكال اوسي كنخدموا حتى الالوان. هادي نشاط اللي غنقدروا نقوموا به باش نزيدوا في الانتباه وكنخدموا معاه اشياء اخرى اللي حنا ما كناش باغيين نخدموها مي راها كتخدم او ميم طون في هذا النشاط. دابا غندوزو العلاج الدوائي، وهذا العلاج اللي كيقوم به الطبيب المعالج باعطاء وصفه طبيه للطفل، الا ان الاستخدام ديالو ما كيلغيش نهائيا العلاج السلوكي والتربوي لانهم هما المكملين ديال العلاج الدوائي. غندوزو العلاج النفسي الحركي اللي كيقوم به لو بسيكوموتريسيان او لا بسيكوموتريسيان، وذلك من خلال برمجة الحصص حسب المميزات اللي كيتميز بهم هذا الطفل والصعوبات اللي كتظهر من خلال لو بيلان اللي كنقدروا ندوزوه مع الوليد. دونك كنخدموا على الصعوبات وكذلك على الامتيازات اللي كيمتاز بهم الطفل. بما ان في هذه الظرفيه ما غنقدروش نمشيو لا للجمعيه ولا نشوفوا لو بسيكوموتريسيان ولا لا بسيكوموتريسيان، غنقوموا بعض التمارين في الدار غتقوم بهم سواء الام او الاب مع الطفل كما هو مبين لكم في الصوره. ابسط حاجه غنقدروا ناخذوا حبل وناخذوا مقبطات حيت هادشي كامل كاين في اي دار. دونك غنحاولوا اننا نخدموا مع الوليد الانتباه، هو انه غيشد داك المقبض
وغيديروا لنا في الخيط. هنا كنقدروا نخدموا بزاف الاشياء اللي هي لا كورديناسيون اوكولو مانويل، او ميم طون كنخدموا لا كونسونطراسيون اللي هو الانتباه اللي هو الانتباه والتركيز، وكنخدموا حتى لا بانس اللي هي الحركيه الدقيقه عند الطفل. كذلك كنشدوا مثلا وكنصايبوا من لومبالاج ديال البيض اللي كناخذوا، تيكونوا عندنا دوك لي ترو اللي كيكونوا في داك لومبالاج، كنجيبوا ورقه كنديروا فيها دي بوين بالوان. هنا كنخدموا الالوان وكنخدموا حتى الانتباه. داكوغ، دونك كنخدموا كنجيبوا القطن وكنلونوه بنفس اللون اللي عندنا في ديك الورقه اللي رسمنا فيها لي بوين، كنحطوها للوليد وهو كيحاول انه يدير نفس لو تيست اللي محطوط قدامه. داكوغ، كناخذوا عاوتاني الورق، ناخذوا اما دي ابيس لونغ او لا دوك اللي كيبقاو على السكيمو اللي كناخذوا، كنلونوهم حتى هما وكنرسموا ورقات فيهم بنفس الالوان اللي عندنا في دوك لي ابيس لونغ اللي درنا، وكنحاولوا نعطيهم للوليد وكيدير لنا نفس الاشياء، يعني تطابق ما هو مادي مع ما هو مرسوم في الورقه. دونك هادو كنقدروا نصايبوهم في الدار وما كيكلفوناش، وكنخدموا معاهم بالوليد وكيكونوا كمحفزات للانتباه ديالو والتركيز. ومن خلال الفيديوهات اللي كنشوف في لو جروب بان الوليدات كيدخلوا لا كويزين مع الامهات ديالهم، كنقدروا مثلا نقولوا لهم وصفات اليوم، مثلا ان لو كيك كنقدروا نقول ليه غتعقل، خصك دير مثلا كاس سنيده، كاس الزيت، خماره، هذا. دونك هنا كنزيدوا في الانتباه ديالو وكنزيدوا حتى في قوه الذاكره ديال الوليد. دونك كنخدموا على جوج الحويجات وكنشوفوا واش غادي يقدر يديروا. الا ما داروش ما كاينش ان هذا الوليد راه ما غاديش يقدر من هنا لقدام، نو بالعكس، الا عقدنا على جوج الحويجات وانتبه معنا على جوج الحويجات راه ديجا وصلنا لواحد لو بوين اللي هو بوزيتيف. داكو، دونك شحال ما دار داك الوليد وكتشوفوا نتوما سي ان مينيموم، راه بالنسبه له سي ان ماكسيموم اللي خصو يتحفز عليه. وما نساوش الله يخليكم التحفيز ديال الوليدات. تيغلط اليوم راه غدا غادي يصايبها مزيان. ما توفقش انه مثلا يجلس معنا ويخدم ديك لاكتيفيتي، جلس معنا غير واحد دقيقه وناض وهذا، راه ماشي لا فان دو موند، راه غدا غيزيد واحد جوج دقائق، بعدو غادي يجلس معنا نص ساعه وهي غادا، حيت حنا ماشي كلنا جينا وتعلمنا وصلنا ان سيغتان نيفو غير هكا، كنا خطأنا وكنا ما كناش كنقدروا نديروا بزاف د الحويجات حتى ولينا كنديروا داكشي اللي ما كناش كنديروه. فهمتوا؟ يعني شويه الصبر وتحفيز الوليدات، ما نساوش التحفيز. في انتظار موضوع اخر وانتظار الاقتراحات ديالكم، واللي ما فهمش حاجه جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون، وفي موضوع اخر ان شاء الله وفي فيديو اخر. الله يعاونكم، تبقوا على خير.